بسم الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمهراج والبرك والعلم دافع البلاء والوباء والكحد والمرض والعلم جسمه مكتوب مرفوع منكوش في الله والكلام سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرام شمس الضحى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى كافي الورى مصباح الظلام ذوي الشيام شفيع الإمام صاحب الجود والكرم الله واسمه وجبريل خادمه والبراق معراجه سفره وسدرة المنتهى مقامك وقوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين رضي الله تعالى عنه مولى ومولى الثقلين أبو القاسم محمد صلى الله عليه وسلم بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المستاقون بنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته يا رب العالمين اللهم اغفر لي لحينا وميتنا وشايبنا وغائبنا وأنثانا وذكرنا يا رب العالمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا محيمن يا عزيز يا جبار يا عزيز يا جبار يا متكبر يا رب العالمين يا غفور رحيم يا حلال المشكلات يا دافع البريات يا رب العالمين أغثني يا رحمن أغثني يا رحمن أغثني يا رحمن ربي أرحمهما كما ربياني صغيرا ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب السكرة الموت يا رب العالمين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله